السلام عليكم اخواتي، جيتكم اليوم بفيديو جديد. نقدر نقول احسن ماسك جربته في حياتي كاملة، والنتيجة من الاستعمال الاول كيبيض وكينقي وكيخلي واحد الملمس ناعم. بلا ما نطول عليكم نتلاقاو من بعد l'intro. قبل ما نبداو الماسك نهضروا شوية على منافع القهوة. اولا القهوة كتحتوي على مضادات الاكسدة عالية، كتعطينا حماية للبشره من الجذور. ثانيا كتحمينا من الاشعة فوق البنفسجية الضارة اللي تقدر الله يحفظ تسبب لنا امراض جلدية، فالكافيين كيحمينا من دوك المواد ديال الاشعة. ثالثا القهوة معروفة بانها مقشر جيد للجسم، فهي كتساعد على شد الجلد وتقليل ظهور السيلوليت. مع المدة والمداومة كتقضي عليه، داكشي علاش مزيانه في التبريمه الصحراوية. وحاجه اخرى واللي عجبتني بزاف هي كتعطي واحد الاشراقه، وذلك عن طريق الاحتفاظ بالترطيب. كيفاش هادشي؟ القهوة كتزيدنا الكولاجين ومرونه الجلد. رابعا واللي كان غتعجبكم كاملين هو ان القهوة كتحارب الشيخوخة وظهور التجاعيد واشراقه منطقة حول العينين، يعني كتقضي على الهالات السوداء. ونزيدك كتحيد حتى الحبوب وكتساعد في حاله وجود جرح او التهابات جلدية. ايه هادشي كله كديروا القهوة. بلا ما نطول عليكم ما تنساونيش من اللايكات وكملوا الفيديو حتى الاخر وندوزو نبداو الماسك بالقهوة. حاجة مهمة، واحد المبدا انا خدامه عليه اللي هو المصداقية. اي حاجة كنديرها لكم كنكون مجرباها ومتاكده منها، ما غتحشمش بيا. نبداو بسم الله. في هذا الماسك كنحتاجو ثلاثة المكونات. اولهم اللي هو القهوة، هذا التخت ديال القهوة. فاش كطيبي القهوة وكيبقى داك التخت قهوة عادية، تمشي عند العشاب وغتجيبي قهوة يا ديال العشوب يا مهم القهوة اللي كتشربي، داك التخت اللي كيبقى احتفظي به، هو اللي غنستعمل في هذا الماسك. عندنا هنا النشا، معروف النشا بلا ما نهضر عليه حتى هو تبارك الله الميزات ديالو والفوائد ديالو متعددة. وهنا عندنا دانون مشوش، ممكن تعوضيه بالحليب او لا غير الماء الا ما كانش متوفر عندك دانون مشوش. اول حاجة غنشدو القهوة. هاد الكمية هادي غادي نديرها ليديا ورجليا ووجهي وعنقي، داكشي علاش غنديرها كثيرة. غادي ندير جوج معالق ديال دانون مشوش. دابا غندوزو باش نطبق الماسك على يديا. انا غادي نوريكم الفرق في يديا.